اهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. بهذا الفيديو راح احكي لكم 30 نصيحة غذائية عشان نقدر نحصل على نظام غذائي افضل. هلا بهذا الفيديو راح اعطيكم زي 30 نصيحة او ستيب او خطوات تقدروا تطبقوها. الخطوات راح تكون كتيرة، بجوز تكون صعبة، بس كمان زي اي اشي بنعمله بالحياة التدريج مهم. فممكن انه ناخد كل اسبوع نطبق، نزيد خطوة او خطوتين من ال30 وحدة اللي راح اعملهم. اذا مش حابين انتوا تتغلبوا وتقعدوا تفكروا وتحسبوا ليش وكيف وكل هاي القصص، بتقدروا انه ببساطة تروحوا على خبير تغذية، بس كل اللي عليكم انكم تلتزموا بالنظام الغذائي اللي هو عم بيقدم لكم اياه. هلا اللي بدي احكي لكم اياه انه النظام الغذائي مهم كتير، لانه هو بيشكل 70% من الشغل اللي احنا عم نعمله، 30% الباقيين هم الرياضة. فإذا أنا بدي أحصل على جسم مثالي أو ألاقي نتائج أحسن على جسمي وعلى الأداء تاعي، بدي أحافظ على نظام غذائي متوازن أول إشي. بالمرتبة الثانية الرياضة. طبعا التنين بيكملوا بعض، ما بنصح انه واحد يعمل بس رياضة او انه واحد يعمل بس دايت. لما نفكر نحكي بنظام غذائي من اسمه نظام غذائي، هو يعني اسلوب حياة. هو مش اشي او نظام بطبقه لفترة محددة وبعدين بس انحف او بس اضخم برجع النظام الغذائي السيء اللي كنت انا بتبعه قبل. بحاول اخلي دائما الاكل بحياتي بطريقة هيلثي، وبين فترة وفترة اذا خبصت شوي بالاكل او خربطت مش مشكلة، بس المهم انه يكون الاساس تاعي دائما صح. مش اني انا دائما باكل اشياء مش مفيدة ومش صحية، ولما بدي انحف قبل العرس او قبل الصيف اقرر اني اعمل دايت ل3 اشهر. عشان هيك بدي لما نفكر باكل ما نفكر فيه باكل زاكي مش زاكي، بحبه او ما بحبه. بدي افكر فيه انه هو فيول. اذا بفكر فيه بمصدر طاقة للجسم، بصير احاول دائما اسمع لجسمي وشو جسمي بيحتاج اقدم له. قبل ما نبلش نحكي على هاي النصائح، خلينا نتعرف اصلا على الغذاء شو هو. المكونات الغذائية بتنقسم لاكثر من كاتيجوري. اول وحدة اللي هي البروتين. البروتينات اللي هم بياخذهم الجسم بفككهم من بروتين، سواء شو ما كان المصدر تاعه لامينو اسيدز. الامينو اسيدز هاي هي الوحدات البناء او البيلدينج بلوكس للجسم، اللي هي ببني منها الشعر، الجلد، العضلات. فعشان هيك مهم كتير انه يكون عندي بالدايت تاعي كمية منيحة من البروتينات. تاني شغلة اللي هي الدهون او الفات او الدهون بياخدها الجسم تتكسر بتصير فاتي اسيدز. هدول الفاتي اسيدز مهمين للجسم عشان بلينوا المفاصل، بيدخلوا بعمليات الفسيولوجية اللي بتصير بالجسم، خصوصا مثلا بالدماغ. وكمان الفاتي اسيدز هم مصدر لطاقة مخزن. ثالث وحدة واللي هي بتعملنا مشاكل كبيرة اللي هي الكربوهيدرات. برضه مهمين لانه هم مصدر الطاقة الاساسية للجسم. الكربوهيدرات بتتفكك لجلوكوز ومنها الجسم بيستعملها ليعمل طاقة. هلا الكربوهيدرات هدول برضه بنقسموا لكمان 4 كاتيجوري. اول نوع من هدول انواع الكاربز اللي هم السيمبل كاربز او السكريات البسيطة، اللي هي زي السكر الابيض، السكر الموجود بالفواكه، بالعسل، بالتمر. هذا السكر اللي احنا لازم ندير بالنا عليه، ويكون كميات اللي ناخذها منه قليله كتير، ويفضل انها تكون بس من الفواكه. ثاني نوع من السكريات اللي هي السكريات المعقده او الكومبلكس كاربز، اللي هم النشويات زي اللي موجوده بالرز، بالبطاطا، بالمعكرونه، بالخبز. ثالث نوع من انواع الكاربز اللي هم الفايبرز او الالياف. هدول الالياف مهمين كتير، بيساعدوا بالهضم وبيخلوا الواحد يحس حاله شبعان، بس ما فيهم كالوريز عالية، اللي هم زي الخضار. آخر نوع اللي احنا مش المفروض أصلا نكون عم ناخذ منه من الكاربز اللي هو الكحول. في كمان من المكونات الغذائية اللي هي المي أو السوائل. المي من الأشياء المهمة كتير، لازم نحافظ عليها، تنشط الدورة الدموية. وآخر إشي المواد الغذائية الصغيرة أو المايكرو نيوترينتس، اللي هم زي الفيتامينات والمعادن، اللي هم إذا أنا عم باخذ نظام غذائي كامل وموزع الكميات بين البروتينات والكاربز والدهون بشكل متوازن، انا راح اكون عم بحصل عليهم. خلينا هلا نبلش بالخطوات او التبس. الخطوه الاولى، بدي اوقف السكر واطلعه كامل من النظام الغذائي تبعي. بدي احاول ما ازيد اي سكريات او سكر مصنع على المواد الغذائيه اللي انا عم باكلها. تقريبا كل المنتجات اللي بالسوق فيها سكر مضاف، والسكر كتير سيء على الجسم، بحتاجه الجسم بكميات قليلة. السكر اللي بحتاجه بقدر اخذه من الفواكه، وهذا لحاله كافي انه يزودني بالسكر اللي انا بحتاجه. ثاني اشي بدي اعرفه عن السكر انه هو مادة مدمنة. اذا انا بحس حالي جا عبالي سكر، مش لانه جسمي بيحتاج سكر، عقلي عم بيحاول يخدعني عشان يخليني احس اني انا جا عبالي سكر، وبالتالي بس اشوف قدامي سكر او كيك او بسكوت راح اضعف واصير بدي اكله. ثاني خطوة، بدي احاول اقلل واختصر
النشويات بالغذاء تبعي. النشويات بحتاجهم اللي هم رز وبطاطا وخبز، هدول بس بدي اضمن اني عم باخذهم من المصادر اللي ما بترفع الانسولين، او اخليها من المصادر اللي بتحافظ على انسولين ليفل متوازن في الدم، زي الخبز الاسمر، المعكرونه السمراء، براون رايس الرز البني، بطاطا حلوه. هدول مصادر فيهم نشويات مفيده، بس بدي احاول ما يكون كميه كبيره منهم بالطعام. ثالث خطوه بدي احاول اكتر من الفايبرز او الالياف اللي عم باخذها بالنظام الغذائي. الالياف مهمه كتير، بتساعد بتحريك المعده، بتساعد بعمليات الهضم، بتخليني احس حالي شبعت لانها بتعبي المعده، وفيها كمان معادن وفيتامينات منوعه وكثيره. رابع خطوه بدي اخذ بروتين. زي ما حكيت لكم البروتينات هي البيلدينج بلوكس او وحدات البناء بالجسم اللي بحتاجها، خصوصا اذا انا شخص بلعب رياضه. لازم اني احافظ على كميه مناسبه من البروتين بوجباتي اليوميه، يعني كل وجبه بده يكون فيها كميه منيحه من البروتين. اذا ما باخذ بروتين، خصوصا اذا انا بلعب رياضه، جسمي راح يفوت بمرحلة كاتابوليك بدل ميتابوليك، اللي هي بدل ما يكون الحرق شغال راح يصير الجسم عم بيحرق حاله، بخسر عضلات ما عم بخسر فات أو دهون. يعني إذا أنا بدي أنحف وبلعب رياضة، مهم كتير إني آكل بروتين عشان أقدر أبني وأخلي جسمي يعمل ريكفري أو يرجع يبني حاله من أول وجديد عن طريق البروتينات اللي أنا بقدمها بالغذاء لجسمي. للناس الفيجيتيريان اللي ما بياكلوا لحوم او بيض او جبنه كمصادر بروتين، بيقدروا يحصلوا على البروتين من مصادر تانية زي البقوليات، زي البروتين شيكرز اللي بينباعوا بالسوق، بودرة البروتين يعني، او توفو. في مصادر نباتية كتيرة للبروتين، مع اني انا شخصيا ما بنصح الناس يتوجهوا للاتجاه الفيجيتيريان. خامس نقطة، لازم أقدم لجسمي دهون مفيدة. ما راح أحكي بالديتيلز على أنواع الدهون المفيدة وأنواع الدهون المش مفيدة، بس باختصار أحاول أقلل من الزيوت الصلبة، يعني زي السمنة أو الزبدة. أحاول أكتر من الزيوت السائلة، خصوصا زيت الزيتون أحسن نوع، بس بطريقة إنه ما يكون مسخن أو انقلى فيه او ارتفعت درجة حرارته. بس ترتفع درجة حرارته تتغير تركيبته، برجع بيصير مش مفيد للجسم. بقدر اخذ كمان من الدهون المفيدة من اللي موجودة بالمكسرات، بس بشرط انها تكون نية، مش محمصة او مملحة او مطبوخة. سادس خطوة، احاول اكل اكل نظيف ومفيد. بدي هذا الاكل يكون مش مصنع. كل ما كان الاكل فريش، انا طبخته بالبيت او حدا طبخه بالبيت، احسن من ما اني اجيب اشي اكل معلب او بروسيسد فود بمراحل بالتصنيع انا ما بعرف شو هي، ما بضمن شو الاشياء اللي موجوده فيه. راح يكون دائما فيه مواد مضافه انا بغنى عنها. سابع نقطه، بدي احاول لما اروح على السوق اشتري اي من المنتجات من السوبر ماركت، اتفرج على البرودكت، امسك كل منتج والفه من ورا فيه عليه الجدول اللي بيكون مكتوب فيه نيوتريشنال فاكتس او الحقائق الغذائيه. اقرا هاي الشغلات عشان اعرف شو موجود فيه واعرف اذا هو بيناسبني او ما بيناسب نظامي الغذائي. خطوة راح احكي عنها اللي هي نحاول ناخذ بين 5 ل 6 وجبات او اكثر باليوم. مزبوط، زي ما عم بحكي لكم وجبات كثيرة، 5 ل 6 احسن من ما اني اكل وجبتين او وجبة واحدة. في كثير ناس بقرروا بدهم ينحفوا، بيصيروا يحرموا حالهم من الاكل. هذا الكونسبت او المفهوم خاطئ جدا، ولازم نتعلم انه نتخلى عنه. اللي بيصير لما انا اكل وجبة او وجبتين باليوم يكونوا كثير بعاد عن بعض، اولا راح لما اجي اكل وجبة اكون كثير جوعان، فراح اكل كمية كثير كبيرة، فبالتالي معدتي راح تكبر. ثاني اشي، لانه عم بيكون في فترة زمنية كثير طويلة بين الوجبة والوجبة، جسمي راح يدخل بمرحلة starvation او زي مرحلة الصوم، راح يوقف الحرق في الجسم او يبطأ لنسب واطية كثير، لانه راح الجسم يحس انه ما في اكل كافي، فراح يصير يخزن الاكل عشانه محروم من الاكل. فبالتالي الاكل اللي انا عم باكله راح يكون عم بيتخزن بدل ما يكون عم بينحرق والجسم بيستفيد منه. اما اذا باكل وجبات كثيرة بس بكميات قليلة، يعني بدي اكل 5 ل 6 وجبات باليوم، كل ساعتين 3 اخذ وجبة، بدها تكون وجبات بكميات اصغر، او وجبة سناك، هيك بضمن انه يضل الحرق شغال، لانه جسمي راح يعرف انه في اكل، انا كل شوي عم بيجيني اكل، فراح يكون عم بيحرقه اول باول. وهذه من اهم الخطوات لحالها، اذا بنطبقها راح نحس في فرق كبير، وراح نحس انه بلشنا ننحف بعد باسبوع او اسبوعين. الخطوة التاسعة اللي هي إلها علاقة بالفطور. مهم كتير اني الصبح اول ما افيق خلال ساعة ماكسيموم من ما اكون فقت من النوم او صحيت اني اكل
الفطور تبعي. لازم الفطور تاعي يكون هو أكبر وجبة أنا باكلها، وتكون أكثر وجبة منوعة وفيها كميات مناسبة من كل المصادر الغذائية. أول ما أفيق من النوم بيكون جسمي مستعد إنه يحرق، يكون الميتابوليك ريت عالي جدا، فأي إشي باكله راح الجسم دغري يحرقه ويستفيد منه. أما إذا ما باكل خلال أول ساعة الميتابوليك ريت أو الحرق بالجسم راح ينزل وينخفض شوي شوي، لأنه الجسم راح يحس إنه ما في أكل وهو محروم، فراح يخفف عمليات الحرق. 10 خطوة، بما إنه إحنا راح ناكل 5 ل 6 وجبات في اليوم، فمهم كتير إني أخطط لهاي الوجبات. إذا أنا مش متعود آكل بهاي الطريقة راح كتير أتغلب بإني أزيد عدد الوجبات باليوم. مو غلط قبل بيوم أحضر كل التبرويرات للأكل اللي أنا بدي إياه، أو أحدد الساعات اللي بدي آكلها، وأكون عارف كل وقت كل ساعة شو بدي أكون عم باكل. هيك بضمن إني عم باكل لما لازم آكل، وما بنسى وجبة. وللناس اللي خايفين انهم ينسوا او يروح عليهم وجبة او تمرق ساعة زيادة وما اكلوا وجبة، مش غلط كمان انه تحطوا الارم على الموبايل او منبه عشان ينبهكم انه هلا في عنا وجبة لازم اكل. الوجبات زي ما قلت لكم مش ضروري تكون كل مرة وجبة وبدي اوقف عن اي شيء بعمله واقعد نص ساعة اكل واروح على مطعم واطلب اكل. لا، الوجبات ممكن تكون سريعة جدا. إذا أنا محضرها من قبل بيوم راح تكون على السريع. وللناس اللي عندهم بحياتهم في شغل، في مكتب، في اجتماعات، راح يكونوا بيتغلبوا إنهم ياكلوا بالأوقات اللي لازم ياكلوا فيها. دائما احسبوا حسابكم باليوم الثاني إنه شو أنا عندي مشاريع باليوم الثاني، إمتى في عندي اجتماع، إمتى في عندي شغل، إمتى الأوقات اللي ما بقدر آكل فيها، عشان أوزع وجباتي قبل وبعد هاي الشغلات. أو مش غلط إنه إذا اضطريت أو إذا عارف إنه عندي مثلا إيفنت طويل شوي، خلي معانا مثلا سناك بار او بروتين بار موجود بجيبتي، بروح باكله باقل من دقيقتين، ما راح يعطلني عن شغلي. لو انا ماشي حتى راح اقدر اخذ وجبه غذائيه بسيطه سناك تخلي الميتابوليزم تاعي شغال والحرق شغال. خطوة رقم 11، إذا أنا عم ببلش أطبق نظام غذائي، في كتير ناس بيصيروا بيغيروا كم من شغلة بالنظام الغذائي تاعهم، بس ببلشوا يصيروا يحكوا إنه ما نحفت أو عم بوقف على الميزان ولساته زي ما هو، أو خصري ما عم بصغر. عشان نعرف ليش مهم كتير انه عملنا بلاننج او خططنا بالخطوة اللي قبل. هلأ بالخطوة هاي لازم نعمل تراكينج او نسجل، زي اجيب ورقة يكون عليها لوج اكتب عليها كل اشي اكلته اي ساعة وشو هو الاشي اللي اكلته، عشان لو بعد باسبوع او بعد باسبوعين ما نحفت زي ما انا متوقع، اقدر ارجع لهذا اللوج او الملاحظات اللي انا مسجلها، اشوف شو الاشي اللي سبب لي مشكلة، اتأكد اني انا كنت ماشي صح، وبصير بناء عليه اغير. خطوة رقم 12 اللي هي إلها علاقة بإمتى أوقف أو أمتنع عن الأكل. بمتنع عن الأكل بحالتين، قبل بساعتين من لما بدي أروح أنام، ساعتين لثلاثة، أو إذا 4 برضو أحسن. يعني إذا أنا بنام على الساعة 12 أحاول على الساعة 8 أكون خلص خلصت أكل، أو برضو أوقف أكل قبل بساعتين 3 من وقت الرياضة أو وقت الجيم تبعي. إذا أنا رايح على الجيم على الساعة 6 المساء مثلا، أوقف أكل على الساعة 4. خطوة رقم 13 اللي هي إني بعد الجيم آكل وجبة نظيفة ومفيدة. بعد الجيم زي الصبح لما أفيق بيكون الجسم جاهز والميتابوليك ريت تاعه ارتفع، فبيكون جاهز إنه يستقبل كميات من الأكل. خطوة رقم 14 بدي أحاول أشرب مي وأكتر كتير من المي. أنا شخصيا بفضل إنه أخلي التارجت تاعي تقريبا 4 لتر مي باليوم، فقبل الوجبة أو قبل الرياضة بنص ساعة منيح إذا بقدر أشرب كاسة ونص تقريبا، يعني نص لتر مي بنشط الدورة الدموية، بجهزني للي أنا بدي أعمله. الخطوة اللي بعديها رقم 15 إني أحاول ما أشرب إشي غير المي، أحاول أخلي كل السوائل اللي أنا عم باخدها مي. يعني مع الوجبات بدل ما أطلب علبة كوك حاول أطلب مي، لأنه أي درينك أو أي شراب ممكن أطلبه غير المي راح يكون فيه كالوريز على الأغلب، فأنا هاي الكالوريز بغنى عنها. خطوة رقم 16 ممكن إني أشرب شاي أو قهوة أو أعشاب، بس مهم كتير إني لما أشرب هدول الأعشاب أحاول أشربهم بدون سكر مضاف، ما أزيد عليهم سكر. للناس اللي بيحبوا السكر راح يتغلبوا بالبداية، بس بالأخير راح تتعودوا. فبنصحكم تبلشوا تخففوا كمية السكر شوي شوي، كل يوم أو كل يومين نقلل نص معلقة زيادة من المشروب اللي إحنا عم نشربه سواء شاي أو قهوة، عبين ما أقدر أطلع السكر كامل من هاي المشاريب. خطوة رقم 17 إني أحاول ما أشرب عصير فواكه. عصير الفواكه المعلب او المصنع هذا اكيد ما بدي اياه، لانه كله مواد حافظه وكله سكر. كوكتيل راح يكون فيه مجموعه كبيره من الفواكه، اذا باكلها بدل ما اشربها راح يكون احسن، لاني راح اكون عم بعبي بمعدتي. هذا اولا. ثانيا راح اكون عم بضمن اني عم باخذ سعرات حراريه اقل من اللي عم باخذها بالكوكتيل الكامل.
خطوة رقم 18 اللي هي الحليب. الحليب بقدر أشربه، فيه مواد غذائية مفيدة، بيزودني ببروتينات بكربوهيدرات مفيدة للجسم، فمش غلط إني أشرب حليب. خطوة رقم 19 اللي هي أحاول أتجنب أو أوقف شرب الكحول. إذا الكحول بتعمل مشاكل كبيرة بالجسم، بتخفف العمليات الحرق وبتعمل مشاكل بالريكفري بالجسم. رقم 20 اللي هي النوم. لازم أحاول أنام بين 7 ل 9 ساعات باليوم، عشان خصوصا اذا انا بلعب رياضه، عشان اخلي جسمي دائما يكون متوازن ودائما يكون في عنده وقت انه يبني ويعمل ريكفري. وكل ما بقدر احاول اخلي هدول السبع او 9 ساعات منتظمين، يعني كل مره اذا انا عم بنام 8 ساعات كل يوم يكونوا 8 ساعات، مش اكثر او اقل، وكل يوم يكونوا بنفس الفتره الزمنيه، يعني كل يوم مثلا من 12 ل 8 او من 11 ل 7، كل ما بيكون احسن. خطوه رقم 21 اني احاول احافظ على مستوى حركي متوسط لعالي. 3 مرات بالاسبوع بالجيم اذا بقدر، او حتى اذا ما بقدر لو طلعت مشيت مرتين 3 بالاسبوع، بس طلعت مشيت لمده 45 دقيقه لساعه احسن من اني ما اعمل ولا شيء بالمره. خطوه رقم 22 لما اطلع اكل برا مع الناس، مع اصحابي بالمطاعم، احاول دائما اختار من المنيو الاكل الافضل لإلي، ادور على الاشياء المشويه مش الاشياء المقليه. او اذا انا خايف اني اضعف قدام الناس واكل اكل مش صحي، احاول اني اكل اللي انا لازم اكله قبل ما اطلع معاهم. خطوة رقم 23 مش غلط اني استعمل الانترنت عشان اقدر اطلع منه الكالوريز او النيوتريشنال فاكتس الموجودة في الأطعمة والأغذية المختلفة. هيك بصير عندي مرجع إذا أنا محتار بهاي الفواكه مثلا أو هاي الخضرة أو نوع اللحمة هاد مفيد مش مفيد، بيواتيني أو لأ. آخر كم من مجموعة من النصائح اللي راح نحكي عنها هلأ، اللي هي لها علاقة mental work أو الشغل مع العقل، اللي هو الشغل النفسي. معظم الناس بضعفوا قدام الطعام بسبب العوامل النفسية. فالخطوة رقم 24 راح تكون لها علاقة بالجوع. إذا أنا بلشت جديد أطبق نظام غذائي، في أيام أو ساعات محددة من النهار راح أحس حالي جوعان. مهم كتير إني أحافظ على المخطط، الطعام اللي أنا خططته، ما أكل لما أجوع إذا مش وقت الأكل هلأ، أو إذا خلصت الكمية اللي قدامي ولساتني جوعان ما ارجع اكل كمان. جسمي انا هلا عم بيتغير، المعده عم تصغر، فعشان هيك راح احس حالي جوعان. مهم كتير اني اسيطر على الموضوع وما اضعف واضل اكل كميات زياده. ممكن بس اذا بشرب مي زياده كاسه او كاستين بعد الاكل بحس حالي اني بطلت شبعان، بطلت جوعان. خصوصا انه اصلا في زي تاخير او ديلي معين بين امتى انا بشبع وامتى المعلومه بتوصل لعقلي، اللي هي اجمالا ثلث ساعه. فعشان هيك احسن الي اني اكل بطيء، لانه بين لما جسمي يكون فعليا شبع في ثلث ساعة تقريبا، ربع ساعة لثلث ساعة بين ما المعلومة هاي توصل من المعدة أو الجهاز الهضمي للدماغ. فتخيلوا خلال هاي الربع ساعة أنا بكون قاعد عم باكل كل هذا الوقت عم باكل كميات زيادة. منها بنروح للخطوة رقم 25 اللي هي إني أوقف الأكل قبل ما أشبع. ما أستنى لحد ما أشبع وبعد ما أشبع إني أوقف الأكل، لا، خليني أكل اللي لازم أكل، الكمية اللي لازم أكلها اللي أنا حضرتها، واوقف لما تخلص مش لما انا احس حالي شبعت. الخطوه اللي بعديها صار وانا خربطت بالدايت تاعي ورحت وضعفت واكلت سكر او اكلت كنافه او اكلت كيك وحسيت بالذنب، مش مشكله، ما استسلم هون واوقف الدايت تاعي، بالعكس اكمل ارجع التزم بالدايت تاعي من اول وجديد. لازم اعرف انه هذه زي سيت باك، او هاي الخطوه هي بس اخرتني من اني اوصل للنتيجه تاعتي، بس ما منعتني كامل. بفشل لما اوقف اطبق الدايت كامل، مش لما اخربط مره او مرتين. عادي، كلياتنا بنخربط كل فتره وفتره بالدايت، مو مشكله، بس المهم اني ارجع اوقف على رجلي وارجع امسك الدايت وامسك حالي. خطوة رقم 27 إذا أنا عم بعمل دايت ما أوقف على الميزان كل يوم بشكل يومي. هذا الإشي راح يسبب لي إحباط، والموضوع ما راح يكون في فرق بين يوم ويوم. مرة بالأسبوع معدل كويس إني أتوزن فيه. خطوة رقم 28 مين حكى إنه الأكل الصحي أو الهيلثي مش أكل زاكي؟ إحنا بس أول ما نحط حالنا بمود إنه إحنا عم نعمل دايت معناته عم نحرم حالنا، فبنبلش نحس إنه إحنا محرومين ومش قادرين ناكل اللي بدنا إياه، فبنصير نضعف أكتر، بنصير بحالة اكتئاب. لا، الأكل الصحي فيه خيارات زاكية كتير وفيه خيارات منوعة كتير، خليني أحاول أستفيد منها وأستمتع في خيارات الطعام الصحية. خطوة رقم 29 وهي مهمة كتير، إنه انحطيت بموقف أو حدا ضيفني أو موجود قدامي صحن من الأكل أنا مش لازم أكله، وإجيت بدي أكل هذا الأكل. قبل ما أبلش أكل هذا الأكل مهم كتير إني أخذ دقيقة أفكر، لو أنا أكلت هذا الأكل اللي هو مش صحي وخارج النظام الغذائي تاعي، شو راح احس بعد ما اكله؟ هل قد راح اكون مبسوط اني اكلته لانه زاكي، ولا راح احس بالذنب بعد ما اكلته
على الأغلب إني راح أكون حاس بالذنب. تاني إشي أفكر لو هذا الأكل اللي قدامي لو أنا ما أكلته شو راح أخسر إني ما أكلته؟ ما راح أخسر إشي، بالعكس راح أستفيد صحتي وراح أحس حالي إني عملت إنجاز، إني أنا تغلبت على الضعف تبعي وقدرت أمشي لقدام وما أكل هذا الأكل، فراح يكون شعوري لسه أحسن. فمهم كتير إنه دائما قبل ما أكل أي إشي أفكر، أخذ لحظة أفكر بالفاليو أو بالقيمة اللي أنا راح أخذها من هذا الإشي اللي قدامي. هل أنا فعلا بحتاجه ولا لأ؟ ولا بس لأنه موجود؟ ولا بس لأنه حدا ضيفني إياه؟ آخر خطوة اللي هي لازم أحاول دائما يكون النظام الغذائي تاعي منوع وفيه كل المكونات الغذائية. يعني إذا أنا عندي كمية محددة من الفواكه لازم أكلها باليوم. مهم كتير إنه مش كل يوم عم باكل مثلا موز وتفاح موز وتفاح موز وتفاح. مهم كتير إنه يوم آكل موز وتفاح، اليوم اللي بعده آكل فراولة وكيوي أناناس، هيك أنوع كل يوم آكل إشي. هيك بنكون خلصنا النصائح الغذائية. بس بالأخير بدي أحكي على السبلمنتس أو المكملات الغذائية اللي الناس بتشتريها. أنا ما بنصح الناس تشتريها إلا إذا كنت أنت شخص رياضي فعلا وملتزم وإلك فترة بتلعب رياضة. في ناس ببلشوا بدهم يسجلوا بالجيم، بيكون هذا أول شهر إلهم وبيروحوا بيشتروا بروتين. هذا الإشي مش مفيد بالمرة ومش كويس، ولازم نعرف إنهم هدول مكملات غذائية مش غذاء رئيسي. وأحاول أخلي دائما، كل ما بحاول دائما أستغني عنها ويكون أكلي أكتر من الأكل الحقيقي أحسن مما إني أستعمل المكملات الغذائية. ممكن مرة أو مرتين باليوم أستعمل مكملات غذائية مش أكتر. في ناس بياخدوا 3 إلى 4 شيكرز باليوم، هذا رقم كتير كبير. أحاول يكون واحد أو 2، وخصوصا 1 بعد الورك أوت. فبستنى منكم خبر بالكومنتس، احكوا لي شو طبقتوا شو ما طبقتوا، شو اللي زبط شو اللي ما زبط، وين النقاط اللي حسيتوها صعبة وين اللي حسيتوها سهلة، شو النقاط اللي حسيتوا جسمكم تفاعل معاها أكتر من غيرها. وإذا أنتوا عندكم أي نصائح تانية مش غلط خلوني أعرف عنها والكل يستفيد. أشوفكم بفيديو تاني، شكرا للمتابعة.